ليميسيون هذيا ما عادش عندها حتى سونس. حق عندي طلب، كان تنجموا تعاونوني في السوتيتر. ديب امباكت فيلم اخراج عام 1998 من اخراج ميمي ليدر ستارينج مورغان فريمان، إليجا وود اند روبرت دوفال. الفيلم هذا اخرج فرد عام مع ارماجيدون وعمل بوز كبير خاصة في التايمينج نتاعو، خاطر في الوقت هذاك كانوا فما برشا مخاوف من لا ترانزيسيون من سنة 1999 لسنة 2000. بريف، الفيلم يحكي على قصة ليو بيردمان اللي عمل تصوير استرونوميك واكتشف اللي فما نيزك جاي في الديريكسيون تاع كوكب الارض. يو اس اي كالعادة تهتم بزمام الامور وتحاول تنقذ العالم بارسال المركبة الفضائية ماسيا. الميسيون تاع ماسيا هي تعمير هالنيزك هذايا بقنابل نووية حتى لين يفتفتوه تروف حاسيلو صاروا برشا فازات اخرين خليكم تكتشفون في وسط الفيلم. اي سيدك بن سيدك، كل عام تجيك الموضة متاع نهاية العالم سنة 2017، اصطدام نيزك بكوكب الارض، الانسانية عاجزة امام هذه الكارثة. والشيء هذا رغم انه مستهلك فانه الاعلام يبدا يبارتاجي فيه بدي تيتر بيتاكليك تحل السرعة تلقى خيط، والقوة مش غاديكا تجي تحل لي كومنتير تشوف العباد فاش قاعدة تكتب تلقى واحد يبدا يكتب لك الكومنتير من التيب هذايا كوم كوا نحن المسلمين ما لازمناش نخافوا من الحكايات هذيا خاطر علامات الساعة مازالت مش موجودة والحكاية هذيا تقعد كان خرافة. ايا مانا نزيد نفرحكم، عام سنة باش يجيو زوز نيازك باش يعملوا كوكو للارض، الاولاني اسمه بان ستار 2015 والثاني اسمه 2012 تي سي 4. دونك يا سيدك بن سيدك اليوم باش نحكيو على ليزاستيرويد اي كي اي الكويكب الصغير. شنو هما وحدات القياس في الاسترونومي؟ اون فيت قبل ما نفسر شنو هما ليزاستيرويد لازم نفسر كيفاش اون لي روبير، وهوني باش نحكي لكم على زوز وحدات قيس في الاسترونومي. الاولانيه واللي هي السنه الضوئيه. السنه الضوئيه هي وحده قيس مسافات ماهيش وحده قيس زمن. اي نعم، اون فيت السنة الضوئية هي المسافة اللي يقطعها الضوء من البوان A للبوان B في 365 يوم. اوني ماشين مثلا عندنا ان ديسبوزيتيف يخلينا نخرجوا ان بارتيكول نتاع ضوء اي كي اي فوتون ونقعد نتبعوا فيها دون لو فيد في تراجيكتوار ريكتيليني لمدة 365 يوم. بي نقعدوا نحسبوا المسافة اللي قعدها الضوء من البوان دو ديبار للبوان داريفي. الحكاية هذه صحيح فيزابل مي ماهيش براتيك، دونك نتعداو الطرف ماتيماتيك. اون فيت عندنا خرمة بهيمة برشا اسمها لا فيتاس ايكال لا ديستانس سور لو طون. نعرفوا اللي طون نتاعنا ايكال 365 يوم والفيتاس نتاعنا ايكال لا فيتاس دو لا لوميير كي ايكال 300,000 كيلومتر بار سكوند. طرف تخلبيز وتحويل المقامات نجموا نحسبوا السنة الضوئية ونلقوها ايكال 9461 مليار كيلومتر. ثاني وحدة قياس في الاسترونومي هي اليونيتي استرونوميك or astronomical unit for the English wannabes. هالخرمة هذه اتيجال لا ديستانس بين الشمس والارض. ايزي؟ نوب. لازم تعرفوا حاجة اللي محور دوران الشمس على الارض ماهوش سيركولير. En fait grâce aux travaux de Kepler et en se basant sur la mécanique newtonienne هالسيد هذايا ورا اللي l'orbite terrestre est un ellipse والشمس موجودة في l'un de ses points focaux. ودونك هوني تجي المشكلة أنها هي لا ديستانس بين الشمس والارض. اسكو هذية ولا هذية؟ هوني جا الاتحاد الفلكي الدولي واتفقوا انه لينيتي استرونوميك اتيجال لا موين بين اصغر واكبر مسافه بين الشمس والارض. اور لهنا نحبوا نصنعوا اون يونيتي دو ميزور تقعد فيكس دون نيمبورت كيل كونديسيون. دونك عام 2012 الجماعه هذوما عاودوا اجتمعوا وقرروا انهم يفيكسيو الفالور هذيا اللي هي ايجال 150 مليون كيلومتر. تو يقول القائل واش يصلح الشيء هذايا وسيرتو علاش كسرنا في كرايمنا. اون فيت في الاسترونومي باش نستعملوا دي فالور كبار برشا، دونك لي سيانتيفيك قرروا انهم يختزلوا لي فالور هذوما ويصنعوا دي زونيتي جدد وهكاكا يسهلوا لي كالكول نتاعهم. مثلا اقرب نجمه لينا ابار الشمس بارانتيز صغير، الشمس راهي نجمه ماهيش كوكب، دونك من غير تخفيص يعيشكم. حاسيلو اقرب نجمه لينا اسمها بروكسيما دو سنتور وتبعد علينا اون كيلومتر بالشريط هذيا الكل. دونك نحولوها لليونيتي استرونوميك نلقاوها تبعد 270,000 يونيتي استرونوميك سواء 4.25 سنه ضوئيه. شنو معناتها استيرويد؟ تعريف كلمة استيرويد هي كويكب صغير. يا صغير إلي كومبوزي برانسيبالمون من ميتال الزهرة هذا تاع تاعتو الميتال حجر ولا ثلج والا ثلاثة كومبايند مع بعضهم. اي وين نلقاوهم؟ هوني نرجعوا للسيستم سولار نتاعنا، نعرفوا اللي عندنا شمس وثمانية كواكب، هالأربعة هذوما عطارد الزهرة الأرض والمريخ نسميهم لي بلانيت تيلوريك كومبوزي برانسيبالمون من حجر وميتال. هالأربعة هذوما مشتري زحل يورانوس ونبتون
نسميهم لي بلانيت جيونت كومبوزي برانسيبالمون من غاز ولا دي زاما دو غلاس. بين لي دو فامي هذوما نلقاو طرف حجر حال البيتش بارتي يدوروا حول الشمس ونسميهم لا سانتور داستيرويد. هالجمعيه هذيا اون برانسيب يتلموا مع بعضهم ويفورميو ان بلانيت نان مي في لا ماس دو جوبيتر قاعدوا مفتفتين في الزون هذيك. فما زاد حجر اخر حل اون سواري موس ورا لي بلانيت جيونت نلقاو فيهم لي بلانيت نان تيل كو لا بلو فاموس بلوتو. الزون هذيا نسميوها لا سانتور دو كويبر اي كي اي حزام كويبر. في بالكم اللي حزام شمس الدين باشا مرخوف اكثر من حزام كويبر؟ بريف المشكلة اللي في لي دو سانتور هذوما لا سيركولاسيون كبيرة برشا وتنجم بارازار كو دو استيرويد يعملوا اكسيدون ويدخلوا في بعضهم اللي يخليهم يبدلوا لا تراجيكتوار نتاعهم. وهون تنجم بالمالشانس اللي التراجيكتوار هذيا تجي حلق مع كوكب الارض ويعملوا كوكو لبعضهم. علاش لي استيرويد مخطرين؟ نحل بارونتيز، ان استيرويد كي يدخل للاتموسفير تيرستر نوليو نسميوه ميتيوريد اي كي اي نيزك. اون فيت تو ديبون من لا تاي نتاع الاستيرويد هذايا يكون عندنا ان افي سور لامباكت. كان يبدا النيزك هذايا في طول كلكو سنتيمتر، النيزك هذايا يذوب في الاتموسفير وما يمسش السيرفاس تيرستر. نزيدو نكبروا النيزك نتاعنا ونقولوا في الاوردر نتاع 1 ولا 10 متر. هالنيزك هذايا يدخل الاتموسفير تيرستر يذوب شويه ويتفتفت شويه يولوا حجرات صغار ويهبطوا على السيرفاس تيرستر سون اوكان دونجي بيان سور سوف سي انت مزهر برشا في حياتك وتيح كعبه دماغ. دقلة نزيدو نهبلوا رواحنا طريف ونكبروا الاستيرويد هذايا الكيلكو كيلومتر معناتها 1 ولا 2 كيلومتر ونقولوا زاده باش يضرب مدينه تونس وما جاورها. لمدينة تونس وما جاورها. هالنيزك هذايا يفتق تونس من بعضها ويمحيها من الخريطه وعاش العالم في سعاده وهناء يا فريق. سينون كان النيزك هذايا يكون اكبر من 10 كيلومتر وباش يعاود يضرب لالا تونس فانه شمال افريقيا فوار العالم كله باش يتفسخ والبراكين الكل الساكتيف حاسيلو سواري انوبليابل. وكان تحبوا تعملوا طلع على اليونيفير هذايا ننصحكم تتفرجوا في فيلم ارماجيدان. ايه واش نعملوا كان فما نيزك جاي في الديريكسيون تاع الارض؟ اون ايماجين مثلا فما نيزك جاي زغرت الديريكسيون تاع كوكب الارض. اول سوليسيون طلعوا بها العلماء هي يقنبلوا نيزك هذايا بقنابل نوويه ويفتفتوه تروف كيف اللي صار في فيلم ديب امباكت. اكتشفوا من بعديك اللي هي ابهم حكايه يجموا يعملوها خاطر في لا فيتيس الاكسيلراسيون تاع النيزك هذايا ملي كان عندنا نيزك بركه جاي باش يفتقنا من بعضنا باش يوليو عندنا مليون نيزك جاي في الديريكسيون تاع كوكب الارض. دونك هوني جاو دوتر سوليسيون تنجموا تقولوا بين لا سيونس فيكسيون اي الاكستراوردينير. مثلا يبعثوا اون سوند سباسيال للنيزك هذايا وبين الانتراكسيون ميوتويال بين الزوز هذوما تبدا السوند هذايا تكركر النيزك هذايا خارج الاوربيت نتاعها. هوني الناس عملت تجربه على نيزك صغير وبحثت اون سوند سميتها ديب امباكت وشافت لي فيم تاع السوند هذايا على النيزك هذايا اون افي الا بو ديفيي لا تراجيكتوار نتاع الاستيرويد هذايا. ثاني حاجه هي استعمال لينيرجي لومينوز سولير. تقول النازا وتنجموا تشوفوا الفيديو نتاعها اللي هما قادرين انهم يستعملوا لينيرجي دي فوتون بور ديفيي لا روتاسيون دي استيرويد ان ليميتون لور انرجي سينيتيك وهكاكا يبعدوها من المدار نتاعها. وثالث حاجه هي ننقذ البشريه ونبعثوا طرف من الانسانيه لكوكب المريخ ويعاودوا يكتبوا تاريخ الانسانيه. دونك اللي مازال يخرن عليك علاش تصرفوا فلوسكم في الاسباس مش كي نحطوا الفلوس هذيك في الفقر خير هاكم ريتو الفلوس اللي حطوا فيها في الاسترونومي وفي لي زيتود سباسيال ماهمش قاعدين يفدلكوا بها اما قاعدين يحاولوا باش يلقاو حلول للمشاكل اللي تجم تتعرض لها الارض من الاوتر سبيس نتاعها. كيفاش نعرفوا اللي فما استيرويد جاي لكوكب الارض؟ فما دي جاجونس سباسيال اوروبيان روس اي امريكان عندها دي ساتيليت اي دي تيليسكوب ديما بونتي على لي دو سانتور هذوما قاعدين يترصدوا اسكو فما نيزك جاي زغرت في ديريكسيون تاع كوكب الارض. اما بعد ساعات فما دي استيرويد صغار ما نديتكتيوهمش دونك يدخلوا للاتموسفير تيرستر من غير ما نشلقوا بها وجينيرالمون هل لي استيرويد هذوما ما كانوش عندهم امباكت كبير. وبريف كما قلت لكم قبيله فما دي استيرويد باش يعملوا كوكو للارض. لولاني اسمه بانستار 2015 وكبره 20 كيلومتر وباش يتعدى بحذا 1.42 يونيتي استرونوميك. اون فيت في الاشياء الاسترونوميك هذه السونس هذه بعيده برشا اما البوان هذا باش يكون اقرب بوان يوصل له بارابور للارض دونك ما فما حتى دونجي. الثاني اسمه 2012 تي 4 كبره 19 متر وباش يقرب بين 13,000 و 400,000 كيلومتر. صحيح في الاشياء الاسترونوميك حاجه قريبه برشا ماهيش باش تكون عندها تاثير على كوكب الارض وماهيش باش يكون عندها دونجي علينا دونك من غير ما تخافوا. سو جايز ان شاء الله في الفيديو هذايا فهمتوا اش معناتها استيرويد وكان ريتوا عباد بارتاجي في التبهليل هذايا بربي يحطوا لهم الفيديو هذايا ولا حاجه اخرى باش تفيقوهم على رواحهم. واخر حلقه خرمولوجيا كان تحبوا تعملوا سهريه على افلام ابوكاليبتيك ننصحكم تتفرجوا في ديب امباكت ولا ارماجيدون ولا فيلم 2012 2012 حسيت نقول لكم بون اني 2017 and باي باي.